مرحبا بكم طلابي الأعزاء الصف الثالث المتوسط. راح نكمل وياكم شرح مادة الأدب، وتلقون باقي المحاضرات راح تلقون كاملة ملخصات وأيضا محلولة أسئلة المناقشة بقائمة التشغيل موجودة بالقناة، تسهل عليكم مكتوب عليها عربي للصف الثالث المتوسط كاملة، بها تلقون الأدب. هسه راح نجي نكمل وياكم إلى وصلنا إلى أحمد الصافي النجفي. من اسمه نجفي يعني وين انولد؟ انولد من نجف الأشرف. ولد في النجف الأشرف لأب عراقي وأم لبنانية، فنشأ في جو حافل بالعلم والأدب في مدينة النجف التي اختلط فيها رواد الشعر والأدب بطلاب العلوم الدينية والمطالبين باستقلال وطنهم. زين، هنا راح يجيني سؤال وزاري. سؤال: شاعر شارك في الحياة السياسية فعني بالقضايا الوطنية الكبرى مما عرضه إلى الاعتقال مرات عديدة. من هو؟ الجواب هو أحمد الصافي النجفي. هسه احنا لو نرجع شوية اللي أخذنا الجواهري لم ينسجم مع الحياة السياسية، يعني ما تدخل بالسياسة، بس أحمد الصافي النجفي لا، شارك بالحياة السياسية، يعني قام بشعره، من خلال شعره يذكر القضايا السياسية والوطنية لحد ما خلوه يعتقلوه، لأن قام يحشي بالسياسة. اعتقلوه مرات عديدة، في أحداها أرسله الإنجليز مغفورا إلى المعتقل في بيروت، يعني وداه لبيروت، فألف هناك. يعني شوف هسه رغم ما هو معتقلينه وماخذينه فهو ما تارك الشعر، لا، يعني ما بطل سالفته. قام شي يسوي أصلا؟ ألف مجموعة شعرية. شنو عنوان مجموعته الشعرية؟ هي حصاد السجن وما إن أطلق سراحه ثم عاد إلى وطنه العراق. هسه يجينا سؤال: ما اسم مجموعته الشعرية؟ إلا مجموعة شعرية، شو اسمها؟ هذا الجواب اسمها مهم طلاب، يجي بالوزاري، اسمها حصاد السجن، لأن هو أصلا من كان مسجون سواها. زين، تنقل كثيرا بين البلدان ثم عاد إلى بغداد في أواخر عمره، ولم تمضي شهور قليلة على عودته. زين، حتى رحل عن عالمنا. هسه طلاب ركزنا على اسم مجموعته الشعرية مهم، وأيضا له عدد من المجموعات الشعرية أسماء هن كلهن سماهن حصاد السجن. زين، شنو هن مجموعات الشعرية الأخرى؟ عدة مجموعته الشعرية أو دواوينه أو مؤلفاته كله نفس السؤال يجي، اسمها الأمواج، وثانيا اللفحات، وثالثا هذا الوجد ورابعا الشلال وغيرها. زين، هسه هاي الصفحة نركز إنه هو شاعر اشترك بالحياة السياسية، هاي أول ميزة إله. يجينا من هو الشاعر، وأريدكم تركزون عليه هذا الطلاب زين، لأن دائما الشاعر اللي قصيدته للدرس فهم راح يجيبون عليه أسئلة دائما، ونركز. والشاعر اللي قصيدته للحفظ دائما تجي من عندها الأبيات الشعرية أزيد شي، بس إحنا نركز على كل شي نحفظه ونركز على الأشياء اللي أقول عليها. هسه أهم شغلة بي إنه هو شاعر اشترك بالحياة السياسية، بعد ألف مجموعة شعرية، شو سماها حصاد السجن. زين، بعد شنو؟ إلا مجاميع شعرية أخرى أو دواوين أو مؤلفات، شو اسمهن؟ الأمواج واللفحات، هذا الوجد والشلال وغيرها. زين طلاب، صح قصيدته للدرس مو حفظ، لكن هي اسم القصيدة مطلوب مهم. يقول ما اسم قصيدته؟ هو الجواب طعم الحرية. زين،
هسه لهنا افتهمنا شنو عندنا المطلوب. خلينا نجي للتعليق النقدي. تتناول هذه القصيدة تجربة بسيطة إلا أنها غنية ونابعة من واقع الشاعر المعيش، وهي تجربة في بحثه الدائم عن الحرية التي ينشدها، وبسببها ظل متنقلا لم يستوعبه مكان. هنا سؤال يجينا: ماذا تناولت قصيدة أحمد الصافي النجفي؟ شنو تناولت؟ الجواب: تناولت هذه القصيدة تجربة بسيطة. صح بسيطة، إلا أنها شبيها تكون غنية ونابعة من واقع الشاعر المعيش، وهي تجربة في بحثه الدائم عن الحرية التي ينشدها، وبسببها ظل متنقلا ولم يستوعبه مكان. هسه هنا الجواب مال ماذا تناولت هذه القصيدة. زين، هسه راح نبدي نجاوب السؤال الأول بالمناقشة. يقول: ماذا ترى في معالجة الشاعر لموضوع البلبل وما الإيحاء فيه؟ الجواب: الحوار الذي أجراه الشاعر على لسان بلبلين يعبر عن هذا الشعور الذي ظل يراوده طول حياته، إذ إنهما أحدهما سجين في قفص معلق على أحد الفروع، وقد امتلأ القفص بكل ما تشتهي الأنفس من فواكه وحبوب وطعام وماء، وآخر حر طريق يبحث عن غذائه بنفسه في الأراضي والزروع. يعني مثلها بلبلين، واحد بسجن بالقفص مالته معلق، بس كل شي متوفر له، حبوب فواكه كل شي عنده، طعام وماء. والآخر هو صح حر طليق، بس لازم شنو؟ يظل يبحث عن الأكل، يظل يبحث عن الشراب هيج. زين، فالقصيدة تعبر، هنا نكتب سؤال، أنا أحط لكم إياه باللون البنفسجي: عمن عبرت القصيدة؟ عمن تعبر القصيدة؟ الجواب: القصيدة تعبر عن رغبة الشاعر أحمد الصافي النجفي الحقيقية وحبه الشديد للحرية. يحب الحرية، يعني هاي عبرت عنه، يعني تعبر عن الحرية. إنها قصة ذات هدف اجتماعي وسياسي، إذ يسعى الشاعر فيها إلى تعميق مفهوم الحرية لدى أبناء مجتمعه. زين، لقد تجلت هذه القصيدة مميزات شعر الصافي النجفي. زين، هسه شنو مميزاته؟ اللي هو جواب السؤال الثاني بالمناقشة. يقول: لقد تجلت في هذه القصيدة مميزات شعر الصافي النجفي. ما هي مميزات شعر؟ أو سؤال: بماذا امتاز شعر أحمد الصافي النجفي؟ الجواب: أولا، البساطة في عرض الأفكار. ثانيا، تناول الأشياء. ثالثا، الأسلوب القصصي الهادف إلى تنمية روح التمرد على القيود بكل أنواعها. ورابعا، يعبر عن ذلك أصدق تعبير. هسه هنا طلاب انتهت محاضرتنا. شكرا لكم طلاب.